يمه خطبيلي التصير مرايتي، يمه اريد الناصرية نسابتي، يمه خطبيلي التصير مرايتي، يمه اريد الناصرية نسابتي، يمه ليش الناصرية تريدها؟ جاوبتها الحلقة شيخ بإيدها، مرة الزلمة الحوك صعبة يصيدها، زلمة قالت والنعم تربايتي، يمه قالت لي العمارة شبيها، بنية حلوة مسولفي لي عليها، حتى لو والدها ما ينطيها أبد لا تتركها، واخذ حكايتي إلى آخر محافظة في العراق قريبا اللي ينتظرها. علي المياحي من مدينة النجف، مدينة الحب والسلام. يمه خطبيلي التصير مرايتي، يمه اريد الناصرية نسابتي، يمه خطبيلي التصير مرايتي، يمه اريد الناصرية نسابتي، يمه ليش الناصرية تريدها؟ جاوبتها الحلقة شيخ بإيدها، مرة الزلمة الحوك صعبة يصيدها، زلمة قالت والنعم تربايتي، يمه قالت لي العمارة شبيها، بنية حلوة مسولفي لي عليها، حتى لو والدها ما ينطيها أبد لا تتركها، واخذ حكايتي إلى آخر محافظة في العراق قريبا اللي ينتظرها. علي المياحي من مدينة النجف، مدينة الحب والسلام. يمه خطبيلي التصير مرايتي، يمه اريد الناصرية نسابتي، يمه خطبيلي التصير مرايتي، يمه اريد الناصرية نسابتي، يمه ليش الناصرية تريدها؟ جاوب.